شوف انت روح الكوزينة، جيب لي مقص وموس وجيب لي القطن والدواء الاحمر وبيطادين وجيب لي هذيك sparadrap وجيب لي، روح عند جارتنا سلف من عندها البرا والخيط، جيبهم لي وجيب لي خوك الصغير واروح معايا تشدو. يا حافظ، واش حديري له؟ ما رحت قلت لي ولا تنحي له اعضاء وتعاودي لهم البيع؟ يا ماشي قلت له ولا نبيع اعضاءه. شفت في اليوتيوب قبيل كنت ندور، لقيت طريقه تطهير الطفل في المنزل. روح جيب من ختن خوك، انا علاه نديه للطبيب؟ بركة ما تمسخري يا يما، كاش واحد يطهر وليدو من اليوتيوب؟ حبت قلت لي طفل ولا ها. وانا ملي جبتكم وانا في المصاريف ونخرج نخرج نخرج، لاه نطهروا بمليون والطريقة كاينه في اليوتيوب؟ انا على الشيطان، ما عباكش كي تهضري. دوك فهمني انت واش دخلك؟ انا وليدي، انا اللي جبتو، انا اللي مباصي، انت واش دخلك؟ انا خممت في مصلحتي، ندير له عشان الناس تجي تبارك بلا ما خرجت، مدخول دون خروج. شوفي يما، انا نخلصهم وندوه للطبيب نطهروه على المشاكل هذو تاوعك كاع. دوك ولاو عندك الدراهم.